النادي الاهلي بكره الساعه 9 امام صن داونز، وكلمتين حابب اقولهم في البدايه للمدير الفني كولر، المدير الفني للنادي الاهلي. على كولر ان هو يلعب بواقعيه قبل ما يفكر باي شيء تاني، لان صن داونز واحد من اقوى الفرق واكبر الفرق الموجوده حاليا في افريقيا، ومن اكتر الفرق اللي بتطور نفسها، وكل موسم بيبقى اقوى من اللي قبله فعلا. والقائمين على نادي بيراميدز بصراحه بيشتغلوا باحترافيه كبيره جدا، والكلام ده لازم نعترف بيه عشان نقدر نواجه الخصم بتاعنا فعلا بقوه. لان انت لو استهنت بنادي زي نادي صن داونز وقلت ان صن داونز مثلا انه فريق سهل وانه فريق عادي وانه هتخسر المباراه، فلازم تدي خصمك حجمه الحقيقي وتتكلم عنه بواقعيه عشان تقدر ان انت فعلا تواجهه. فزي ما بقول برضه على كولر المدير الفني للنادي الاهلي ان هو يلعب بواقعيه شديده قدام نادي صن داونز عشان يقدر ان هو فعلا يتفوق عليه. واللي يطمن في الامر ان كولر المدير الفني للنادي الاهلي قدر يلعب بواقعيه قدام نادي الزمالك وقدام نادي بيراميدز، وقدر ان هو يتفوق عليهم. فده اللي احنا محتاجينه دلوقتي من كولر المدير الفني للنادي الاهلي، ان هو يلعب بواقعيه قدام قدام صن داونز، وفكره ان هو يعدي المباراه بسلام قبل اللعب الجمالي وقبل فكره ان انا اقدم بقى التوتال فوتبول والسكس فوتبول والكلام ده كله. لا، دلوقتي لازم نتيجه ايجابيه لانك خسرت المباراه الاولى في دور المجموعات. فلازم تعود بقوه قبل ما تتعرض لهزيمه تانية لا قدر الله، ولاعيبه كتير تقع منك نفسيا. لا، ترجع الاول بقوه وتكسب المباراه، بعد كده فكر في اي شيء. وفكره ان انا بقول ان نادي ان كولر المدير الفني للنادي الاهلي يلعب بواقعيه مش معناها ان هو ما يفرضش اسلوب لعبه او ان هو يدافع ويستسلم. لا، افرض اسلوب لعبك لكن بحساب وبحذر. قسم مجهودك، لان نادي صن داونز من الانديه اللي عندها مجهود بدني عالي جدا من لعبتها، والكلام ده احنا شفناه. فكره كمان ان نادي صن داونز فيه اكتر من ميزه، وتعالوا كده هوريكم ميزه ميزه واحده واحده مع بعضنا. بص اولا على الصوره دي، نادي صن داونز من اكتر الانديه اللي عندها تنوع تهديفي، وده بتبقى مشكله كبيره جدا للدفاع. لما بيبقى اكتر من لاعب في الفريق الخصم بيسجل، انت ما بتبقاش فاهم انت هتراقب مين ولا تقدر تدافع قدام مين. فلازم زي ما بقول تنظم خطوطك بشكل كويس وتلعب بواقعيه عشان تقدر تحل المشكله دي. لان زي ما بقول مفيش مثلا لاعب او اتنين هم اللي هدافين فهتراقبهم فالموضوع خلص، لا، اكتر من لاعب في نادي صن داونز بيقدر ان هو يسجل. الحاجه الثانيه، بص على اللوحه الحراريه كده اللي هتظهر. نادي صن داونز او لعيبه نادي صن داونز بتتحرك في اماكن كتير جدا في ارجاء الملعب، ده غير كمان لعيبي خط الوسط بيعملوا تبادل مراكز بشكل كبير جدا، وتقريبا بيتحركوا في كل حته في ارض الملعب. يعني ما تلاقيش مثلا الثلاث لعيبه بتوع خط الوسط ان واحد فيهم بيتحرك على اليمين بس او على الشمال بس او في النص بس، لا، الثلاثه بيتحركوا في الملعب طول وعرض، وبيقدروا يعملوا تغطيه دفاعيه قدام الباكات لما بيقدموا بشكل كويس جدا. ولو بصيت زي ما بقول هتلاقي نادي صن داونز لعيبته لو جبتهم كده لاعب في اللوحه الحراريه هتلاقيهم زي ما بقول منتشرين في اغلب ارضيه الملعب، وبيستغلوا كل مكان على ارض الملعب. فزي ما بقول او ده اللي انا بقوله، فكره ان انت نظم خطوطك بشكل كويس عشان تقدر ان انت فعلا تكسب المباراه او تعدي المباراه بامان. كولر المدير الفني للنادي الاهلي، انا واحد من الناس بقول اللي يطمنك ان كولر عمل ده فعلا قدام نادي الزمالك، وعمل ده قدام نادي بيراميدز، وعمل ده قدام نادي الزمالك وقدام نادي بيراميدز، لانه كان فاهم ان انا كل اللي يهمني من المباراه دي ان انا اكسب وان انا اعدي الامر وان انا اعدي المرحله دي، وبعد كده كل شيء يجي واللعب الجمالي. في مباريات كتير ممكن اطبق فيها الموضوع دوت. فزي ما بقول مباراه سان داونز من اكتر من المباريات اللي انت المطلوب فيها الفوز، وان انت تعدي المباراه بشكل كويس، وان انت يهمك المكسب بشكل كبير جدا، لان انت خسرت المباراه الاولى وشفنا اللي حصل في المباراه الاولى، ويمكن الازمه اللي حصلت فيها. وده اللي بتمنى ان النادي الاهلي يفوز على صن داونز، ومباراه العوده في للهلال السوداني هنا في مصر ان النادي الاهلي يعاقبهم ويفوز فعلا بنتيجه كبيره. وده مش هيحصل غير لما تفوز على صن داونز وتروح للهلال السوداني بنفسيه اقوى ونفسيه اكبر، وتكون محتل مركز كويس في المجموعه. لكن لو رحت لهم بفكره ان انت لا قدر الله خسرت من صن داونز، هتروح للنادي الهلال السوداني وانت برضه بتلعبه وانت قلقان. فلا، احنا حابين ماتش الصن داونز دي او ماتشين صن داونز اكسبهم، وبعد كده تكون فايق للهلال السوداني تقدر يعني زي ما بقول كده تمسح بيه الارض. فاللي هيطمنك ويخليك تلعب بقى السكس فوتبول فعلا على نادي الهلال السوداني هما مباراتين صن داونز، ان انت هتكسبهم وتعدي فيهم بامان، تمسك بقى الهلال السوداني زي ما بقول تنفضه.
فان شاء الله نتمنى التوفيق للنادي الاهلي، ونتمنى ان مباراه صن داونز تعدي على خير وتعدي بنتيجه ايجابيه للنادي الاهلي، وهي الفوز مفيش غنى عنه. وزي ما بقول اللي انا بتمناه في الفتره الاخيره دي هي فكره فوز النادي الاهلي بالبطوله، فكره ان حصل مع الوداد او النادي الاهلي حصل من الوداد الموسم اللي فات والاتحاد الافريقي ان هو النادي الاهلي يرد عليه بقوه بان هو ياخد البطوله، اللي حصل من الهلال السوداني النادي الاهلي هيرد عليه وياخد البطوله. فبتمنى اتمنى ان كولر بس يتحلى بالواقعيه والصبر، ما يندفعش في فكره ان انا لا عايز ابين السكس فوتبول وعايز ابين ان انا مدرب بلعب كوره حلوه. اتمنى ان هو يفكر كويس جدا ويلعب بواقعيه شديده عشان يقدر يعدي المرحله دي بامان.